واش عمرك فكرتي شحال الكبد مهم في الجسم ديالك؟ الكبد خدام نهار وليل باش ينقي الدم ويعاون في الهضم، ولكن إلا تضرر الجسم كامل كيقدر يتأثر. كثرت الماكلة ديال الوجبات السريعة، الدهون بزاف والسكريات، هاد العادات الغذائية مع الوقت كتقدر تسبب تراكم الدهون في الكبد. شرب الكحول كيأثر بزاف على خلايا الكبد، ومع الوقت كيقدر يسبب التهابات وأمراض خطيرة. كاين حتى فيروسات بحال التهاب الكبد اللي كتقدر تصيب الكبد وتسبب مشاكل صحية خطيرة إلا ما تعالجتش. من العلامات الأولى ديال مشاكل الكبد هو التعب المستمر والإحساس بالعياء حتى بلا مجهود كبير. إلا لاحظتي اصفرار في العينين ولا في البشرة، ممكن يكون هاد الشيء علامة على وجود مشكل في الكبد. الألم ولا الانتفاخ في جهة البطن من الفوق في الجهة اليمنى حتى هو ممكن يكون من أعراض مشاكل الكبد. باش تحافظ على صحة الكبد ديالك، حاول تاكل ماكلة صحية بحال الخضر والفواكه ونقص من الدهون والسكريات. إلا حسيتي بشي أعراض غريبة، من الأفضل تزور الطبيب. دير الرياضة بانتظام، بعد على الكحول.